بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة وبعد. السعال والبلغم الأمر الذي يعاني منه الكثير من الناس، خاصة مع تقلب الفصول وانتشار العدوى. طبعا أفضل شيء ممكن نستخدمه من البيت من المطبخ هو عبارة عن الزنجبيل والليمون بقشره. طبعا الآن ألمانيا تقول أنه الأفضل ما يخلص من السعال وينظف جهاز التنفس هاني يعني العسل. طبعا الوصفة بسيطة جدا، ممكن ان طبعا هي آمنة جدا وموجودة في كل بيت. زنجبيل، أعواد الزنجبيل يعني قدر حجم رأس الإبهام، وليمونة طبعا مقطعة. طبعا يغلى المزيج على نار هادئة لمدة مثلا ربع ساعة، ثم يبرد ويوضع عليه ملعقة من العسل ويشرب 2 إلى 3 مرات باليوم. مشروب آمن جدا. طبعا احنا استفدنا من فوائد في طرد وتمييع البلغم وطرد البلغم، وهذا من الداخل. ثم من الخارج نستخدم زيت السمسم والفيكس، طبعا ملعقتين من زيت السمسم والقليل من الفيكس، تمزج ويدهن الظهر والصدر. هذا للكبار حصرا. طبعا الصغار لا يدهن الفيكس ابدا تحت 7 سنوات. الفيكس يستعمل للصغار تحت 7 سنوات في باطن القدم. اما بالنسبه للكبار مع زيت السمسم يدهن الصدر والظهر. طبعا احنا استفدنا من عده زيوت. زيت السمسم هو يعتبر ملك الزيوت، له فائده عظيمه جدا سنتكلم عنه فيما بعد، ولكن له علاقه في الشعب الهوائيه. مع الفيكس طبعا اجتمعت الزيوت الاربعه. الفيكس هو عباره عن مزيج زيت الاوكاليبتوس وزيت الكافور وزيت النعناع مع زيت السمسم، اصبح افضل موسع للشعب الهوائيه. وطبعا علينا بالمشروبات الساخنه ولا سيما الزعتر. الزعتر رائع جدا جدا جدا، سواء شرب او تبخير. في نفس ماده المانيتول الموجوده في الادويه. تحياتي لكم جميعا. سيفان دبلوم المختبرات، علوم الحجامة والعلاج الطبيعي.